الفيدرالي الأمريكي يرفع أسعار الفائدة لسادس مرة على التوالي. الرقابة المالية تنفذ توصيات المؤتمر الاقتصادي. قطر تسعى لاستثمار مليار دولار في مشروعات خضراء في مصر. اهلا بكم متابعي جريدات البورصه في كل مكان. معكم فاطمه بدار في جوله اخباريه جديده هننقل لكم فيها اخر الاخبار على الساحه الاقتصاديه. الفيدرالي الامريكي يستمر في سياسه التشديد النقدي. اعلن مجلس الاحتياط الفيدرالي الامريكي رفع الفائده للمره السادسه على التوالي وللمره الرابعه بمقدار 75 نقطه منذ بدايه العام، ليصل مستوى سعر الفائده على الدولار ما بين 3.75% إلى 4%، وهو أعلى مستوى منذ عام 2008. يأتي ذلك في إطار السيطرة على أسعار المستهلكين والتضخم الذي ارتفع في أمريكا خلال شهر سبتمبر الماضي إلى 8.2%. تبع إعلان الفيدرالي مجموعة من البنوك المركزية الخليجية من بينها الإمارات والسعودية والبحرين وقطر رفع أسعار الفائدة، بينما قرر بنك الكويت المركزي تثبيت سعر الفائدة عند مستويات 3%. مؤشر داو جونز الأمريكي يتراجع 1.5% بعد رفع الفائدة. تأثرت أسواق الأسهم الأمريكية سلبا بسبب قرارات رفع الفائدة وتصريحات رئيس مجلس الاحتياط الفيدرالي الأمريكي عن استكمال خطة التجديد النقدي. وهبط مؤشر داو جونز الصناعي الأمريكي بنسبة 1.5% ليكون عند مستوى 32147 نقطة. كما تراجع مؤشر ستاندرد أند بورز 500 بنحو 2.5% مسجلا 3759 نقطة. وانخفض ناسداك بنسبة 3.4% عند 10524 نقطة. ارتفاعات جماعية للبورصة في أكتوبر بفضل تحرير سعر الصرف. صعد مؤشر البورصة المصرية الرئيسي بنسبة 15.72% ليغلق عند مستوى 11372.79 نقطة خلال جلسات شهر أكتوبر عقب قرار منح سعر الصرف مرونة أكبر أمام العملات الأجنبية. وربح رأس المال السوقي للبورصة المصرية نحو 76.7 مليار جنيه خلال جلسات شهر أكتوبر المنتهي، ليغلق عند مستوى 764.7 مليار جنيه بنسبة 11.1%. وصعد رأس المال السوقي للمؤشر الرئيسي من 431 مليار جنيه إلى 491.5 مليار جنيه بنسبة نمو 14%. وقفز رأس المال لمؤشر الأسهم الصغيرة والمتوسطة من 131.1 مليار جنيه إلى 138.8 مليار جنيه بنسبة نحو 5.9%. الرقابة المالية تمهد الطريق لسوق مال أكثر عمقا. أعلنت الهيئة العامة للرقابة المالية تنفيذ التوصيات الصادرة عن المؤتمر الاقتصادي مصر 2022 والخاصة بتحسين مناخ الاستثمار وتيسير الإجراءات اللازمة لممارسة الأعمال وزيادة مشاركة القطاع الخاص في النشاط الاقتصادي عبر إدخال تعديلات على قواعد قيد وشطب الأوراق المالية بجداول البورصة المصرية لتهيئة وتحفيز الشركات على الاستفادة من سوق الأوراق المالية كمنصة تدعم عملية تنمية وتطوير الكيانات الاقتصادية المختلفة. وأوضحت الهيئة أن التطبيق العملي لقواعد القيد أثبت وجود لبس بتحديد المدة اللازمة لتجميد أسهم المساهمين الرئيسيين في الشركات المقيد لها أوراق مالية بالبورصة لتصبح الآن لمدة لا تقل عن 24 شهر ميلادي. وأتاح تعديل قيد أسهم الشركات ذات الأحجام الكبيرة حديثة التأسيس والتي لم تصدر قوائم مالية عن سنتين ماليتين بالقيد المؤقت على أن يتم استيفاء الطرح من خلال زيادة رأس المال عن طريق الاكتتاب العام. كما أجاز تعديل قيد أسهم الشركات المصرية التي تأسست عن طريق طرح أسهمها في اكتتاب عام أو خاص أو طرحت لاحقا بعد القيد المؤقت لأسهمها من خلال اكتتاب أو طرح عام أو خاص. قطر للاستثمار يدرس مشروعا لإنتاج الهيدروجين الأخضر في مصر قيمته تتجاوز مليار دولار. يدرس جهاز قطر الاستثمار في مشروع جديد لإنتاج الهيدروجين الأخضر والأمونيا الخضراء في المنطقة الاقتصادية لقناة السويس. وسيضخ الجهاز ما يتجاوز مليار دولار في المنشأة التي ستنتج الوقود الأخضر لتموين السفن والتصدير في مرحلة لاحقة. واتفقت قطر للطاقة وصندوق مصر السيادية على تفاصيل المشروع خلال زيارة الرئيس عبد الفتاح السيسي إلى العاصمة القطرية الدوحة في سبتمبر الماضي، حيث كان وزير البترول طارق الملا ضمن الوفد المرافق للسيسي خلال الزيارة. بكده انتهت جولتنا الإخبارية. دمتم بخير، إلى اللقاء.